السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبداو إن شاء الله بالصورة هذه الأولى، كالماتو extra ياك 54. الطيارة هذه سموها الياس واحد ستورش، وهذا ال groupe هاني رايح له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. كي راكم يا أهل RC Team Oran؟ الحمد لله. شاف كش ما عندك كلمة؟ تفضل. هذا كالماطو وهذا كالماطو تاع ربيع. ربيع والله لا شرينا لك خبزتك، هاروح من فرنسا الله يهديك. السلام عليكم.